المعاق هو الذي يرمي النفايات في الشارع بدلا من ان يجعلها في المكان المخصص لها او يرميها في باب جاره او في الشارع. ان هذه المبادره ليست فقط تعبيرا على التضامن، بل هي ايضا تجسيد لقيم الانسانيه والاحتواء. شكرا لكم على إتاحة الفرصة لتبادل الإبداع والفرح مع هذه الفكرة الغالية على قلوبنا، ودمتم دائما مصدر الإلهام والعطاء. كما لا تفوتني أن أشكر كل من ساهم في تنظيم هذا اللقاء الذي يجسد روح التعاون والمسؤولية الاجتماعية. أسأل الله أن يوفقنا جميعا لما فيه الخير والصلاح، وأن يجعل هذه الجهود المباركة في ميزان حسناتنا. أيها الإخوة والأخوات، ما أحوجنا إلى لقاءات مستمرة تعزز وتدرب فعل البدن وتنشر قيم التضامن والتعاون. فنحن المغاربة بشهادة تاريخنا وثقافتنا شعب متمدن بالفطرة، يمتلك رصيدا غنيا من القيم المدنيه، غير ان ما ينقصنا هو تحويل هذه القيم الى الفعل المدني الملموس يخدم المصلحه العامه ويؤسس لثقافه المسؤوليه المشتركه. لقاءاتنا يجب ان تكون منصات دائمه لتبادل الافكار وصقل الوعي وتعزيز العمل الجماعي الذي ينهض بالمجتمع ككل. ولن يتحقق هذا إلا إذا اجتمعنا حول رؤية مشتركة تجعل من الفعل المدني ليس فقط خيارا بل أسلوب حياة، وكل من موقع مسؤوليته. هذه الكلمة وإن كانت خارج سياق مشاركتي فهي ضرورة فرضت أهمية التذكير بهذا الواجب وأعتبر عن الإطار. الشعر كما تعلمون هو لغة الروح وسحر الكلمات، وذلك الفن الراقي الذي يخاطب الإحساس والوجدان. لذا سأشارك معكم بعض أبيات الشعرية التي جادت بها قريحتي المتواضعة، وأتمنى أن تجد طريقها إلى قلوبكم. يا حاملين الهمم، يا حاملين الهمم، يا نبض الأمل، فيكم العزيمة والهمة في المقل، تتخطون الحواجز والليل الطويل وتحققون الحلم رغم المستحيل. ليس الإعاقة في الجسد عجزا يرى، بل في القلوب إذا غابت عنها الرؤى. سيروا بفخر، سيروا بفخر، ففيكم روح الحياة. أنتم لنا فخر ونور في الظلمات. أقدامكم راسخة على درب النجاة، تسقون عزم الوطن من ماء الكفاح. حين نعجز نحن عن رؤية النور، تبصرونه أنتم كالزهور فوق الصخور. حين يتحدث الصمت تكون كلماتكم أوضح، وحين نتجاهلكم تثبتون أنكم الأنقى والأوضح. كفيف يرى في الظلام ما لا يرى، وصم يسمع الصمت كأنه أغنية مدى. بكم يتحدث بلغة الأرواح، وكلماته قصائد تتلى في الأفراح. مبتور الأطراف يسير على جسر الأمل، كأنه طير يحلق رغم قيود السبل. كل منكم
كل منكم يحمل في صدره شجاعة وفي عقله ماس يدير الشساعة. أنتم من يعلموننا أن الحياة ليست حواس بل روح تقهر القيود تتحدى الباس. لا تشتكون من عجز ألبسه لكم القدر بل تسطعون كالشمس والنجوم والقمر. في صبركم حكمة تكتبها الأيام وفي عقولكم نور تفسر بها الأحلام. كيف ننظر إليكم بالنقص ونحن العاجزون؟ كيف نقول عنكم ضعافا وأنتم الأقوى والأقدرون؟ اليوم عيدكم بل كل يوم هو العيد. تعيشون المعارك والوجود الأكيد. نرفع لكم الراية ونغني لكم النشيد لأنكم رغم الألم تصنعون المجد المجيد. كانت هذه قصيدة باللغة العربية الفصحى، وبما أنني زجاج فسأقول عليكم قصيدة زجاجية ومباركة أمس. زيد من ناحية كل ما يتبغي تسنى الضحكة الراكشية بالشعر. ناس من ماس، هذا كفيف، ما شاف نهار، لكن في قلبه نجوم وأقمار. يشوف بنور العقل طريقه، ما يخون وسط الظلام صديقه. اليوم يومه، وكلامنا عليه واجب. بطل في الصمت ويعطيه بلا مطالب. وهذا اسمك، ما يسمع كلام في قلبه ألحان. يا سلام، عايش في الصمت وهدوء الدنيا، يفهم الكون بلا ما يسمع أغنية. ما يحتاج بنت تسمع أصوات، الحس عنده يشوف كل النغمات. هو اللي صوته في الفعال ثابت، يوم يومه نقولوا ليه تقديم. صوت بلا صوت وكلامه حين. وهذا زحاف، جريه ما تمشي، إرادته تسبق الريح وما يطيح شي. على كرسي متحرك يقطع الميال، ما توقفه طريق ما يسدوه جبال. اليوم يومه، وكل يوم عيد. نحييوه ونزيدوه تقدير ما يفيد. وهذا مسكين جمعهم ثلاثة يا ناس، لكن عقله يوزن قنطار من الناس. كفيف وسمك وزحاف الله يحب لباس، لكن ماشي ناقص عقله ميزان بالقياس. يشوف نور العقل والإحساس، يسمع بصدى الروح لكل الناس. أنهارك اليوم نهار، تجمعوا فيه كبار وصغار باش نحييو عزيمة الحرار. اللي ما عاقتهمش قيود ولا صوار. نهاركم اليوم نهار، جمعوا فيه كبار وصغار باش نحكيو على ناس برار. ما يوقفهم لا جرح ولا حصار. نهاركم اليوم نهار اعتراف، ناس قلوبها صامدة رغم الاختلاف. مواجهي الحياة بقلب شاغور، وتحكيو حكايات الصبر وحكيمة ظهور. اليوم عيدكم، ويا ريت الايام تعرف قيمتكم على طول الدوام. النقص ما فيكم، الكمال، بطار الصمود في كل حال والاحوال. هذا ورد، هذا زهر، الناس كلها ورد وقود، قلوبهم بيضة بلا حسد، ورواحهم تنور كل حد. هذا زهر في طريق الصبر، كيزهر رغم الشوق والجمر. ناس تحداو الريح والقدر، وصنعوا من الآلام درب الصبر. هذا ورد في جنان الحياة، عبق وخطر، وسط الشتات، صم كفيف وزحاف. راكم أبطال،
كتكتبوا التاريخ بلا جلبان، قلوبكم ديما تنبض بالعطاء، وحا الجراح والاهات والاهات والادم البلاء، كتقولوا للعالم حنا الكمال بالاراده نبدلوا كل حال واحوال، هذا زهر هذا ورد يفور يحكي بالصمت وين بالروح، عقلكم ماس عقلكم ماس وقلبكم كبير، يعلم الكون باللي الصبر خير، نرفعوا لكم رايات الفخر، نقولوا اليوم انتم مصر، كل خطوه ديالكم ضوء فطلان، وكل يوم عيدكم سلم وسلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كانت كلماتك ايها الشاعر المبدع بمثابه شذرات ذهبيه اضاءت هذا المساء، شكرا على هذا الابداع الجميل، وشكرا للشاعر عبد الرحيم طالبه سقلي، لك منا عربون محبه يقدمها لك السيد نائب الرئيس السيد الحاج بو مهدي عبد الحق، فليتفضل مشكورا. تحملنا سفينة سواعد السعادة إلى الأرواح العالية لجزيرة هادئة تهدأ فيها الأنفس بالصلاة والسلام على نبي الهدى محمد صلى الله عليه وسلم. فرقة الأخوين البيضاوية للسماع والمديح أتشرف بحضورها بينكم أيها الحضور المبارك لتقدم لكم أجل وأجمل النغمات، فتتقدم مشكورة إن شاء الله. زيدوا في التصفيقات، فخو مزيان.